معاملة، اسعار، ما في غلا، ما في استغلال. مين ما كان بيعرف انه احنا حاطين الشماغ الاردني يركض عليك يترجاك انه بدنا نستقبلك، بدنا اياك تجينا لبيتنا، بدنا اياك يعني تاكل من اكلنا. شكرا لكل يعني عراقي، شكرا لكل بصراوي كان موجود في البصرة اللي جاي من كل انحاء العراق. تحية لكم جميعا، بشكركم فردا فردا وانتم على الراس من فوق، وهذا واجب ما راح ننساه، والتاريخ راح يتذكر انه انتم استقبلتونا استقبال مشرف. مع انه في بعض الناس اللي على ال social media بقول لهم يعني اللي قاعد يقول لا تطلعوا، لا تروحوا، الوضع غير امن، بخوف، ما عمركم رحتوا انتم الاردنيين هناك. تفاجأنا باللي شفناه. تحية، يعني مش قادر اعبر عن اللي بقلبي. شكرا لكم جميعا وسامحوني.